ديري على راسك، تسمى ديري على راسك. جميله، ديري على راسك، ديري على راسك، ديري على راسك. انا كريم. ديري على راسك، ما اللي قلت لك ديري على راسك. يا شيطان، ستري لك لباسك. داخلياك نعرف، داخلياك نعرف. رضا، جميله، تبارك راسك. والله نلحق، راني لانه والله نلحق عالم ولا انا ما نقدر عليه. دخل راسك، مش غاز عليك. والله زوين. راجل لا كلمة اكسر. لقيت لي نمشي نرقد، هذا عاد وقت من انا في اخر جولة نبقى فيها قفاز، اخر جولة نقعد نمشوا كامل، اخر جولة نبقى قفاز. والله. قيس قيس. انت نقول لك لا، انت ما تلخص وتلبس الملح وتلبس، لا ديري راسك، انت راسك ديري علي ثانية، ديري على راسك يا صاحبي، ديري على راسك، ديري على راسك. راهي الناس اللي يشوفوا عليا اني ديوث، والله لا انت ديري على راسك، سمعت؟ انا كديوث؟ ما انا كديوث. داخلي قلت لك على راسك، ديري على راسك، ديري على راسك، خلي عنك، ديري حاجة على راسك، خلينا من ديري على راسك، انت ما تسمعي. ايه خليني عنك قيس. ماني مخليك عني، ديري على راسك ولا ننقض عنك، ديري على راسك. ايه. ابو احمد فال اعطينا نقوي بوجه حاجتنا، حقتني اللي حقر فيها ملائكة الرحمة هذه. يا ابو انا ما كنت شدها هذه، حاقرتني راهي لكم، الله اللي حاقرتني قسما بالله. شفتوا كيفاش نقولها؟ دير على راسك يا جدك، دير على راسك، قلع امك، دير على راسك. الراجل الرائع راه الراجل هذاك وشخصيته وكلمته، عيالك تقلع على راسك، دير على راسك، دير على راسك، انا نخبط امك، دير على راسك. انا اللي حاجرتوني بها لا انتم هذاك باللي من قبيل كي ديوث ساكت فمي كاع، انا ما نعرفش شخصية صفر، لا من الكاريزما كامل عقب تاع الشخصية صفر. دابا ما عجبكم اللي من يوم نعدل الله من العياط ونعيط عليه، ما عجبكم؟ خلاص ما هو عاجبكم. يلا قودوا، سيروا قودوا قودوا. احمد فهد. انت نحن نلعبوا، انت ما كاذيك من يوم لك 10 سنوات انت تلعب، خلاص خلينا نلعبوا شوي. يا ان شاء الله حتى انت قاطع رزقي اللي يقطع رزقك ان شاء الله. حنمشي نقيس شمس. ابو اسماعيل ما فتح يا شباب، ابو اسماعيل ما فتح، خلوه يا شباب، والله احد ما هو داير على راسه وانا من خلاص شنو ما بيدير على راسه. قيادة اقول لها دير على راسك، دابا هذه اوفر، انا مالي قلت لها دير على راس 2003 2023، هذا اللي حقوا يوفا يا شباب، هي اللي مرده والحاجة توفى. انتم لا ما تعرفوني، انا باقي في عنكم ما تعرفوني. انا اخباري انا قاع اخباري من امراة عينها متينة قاع وتقول لك انا موينه امراة قاع، انا امراة قاع تكلم معايا بشخصيتها، اخباري منها قاع. مستحيل نعود مع امراة تناصقني نقول لها ديري على راسك.